أمسية سعيدة أعزائي الحضور، وسعدتم مساء بدعوة من العم أبو حسن بمناسبة حفل الزفاف الأخ العزيز أحمد. يسرنا نحيي لكم هذا الحفل الفني الساهر. شكر خاص إلى مكتب وتسجيلات الوسام للإنتاج والتوزيع الفني الأخ العزيز أحلى أنور. تحية وأجمل تحية لعيون كل السهرانين، العيون الغالي أبو مصطفى والعيون يونس، تحياتي البرهان لعيون أبو عمر، تحية للعريس، تحية العقيد عبد الله وبغيابه يستاهل، تحياتي ليونس الغالي ولعيون أحلى شيخ راغب الغالي ولعيون أبو غزل، تحية المنتسبين عين الصفراء، أكيد صاحب الدعوة أخوي الغالي العزيز صقر المشهداني، تحياتي لعيونك ولعيون العريس، لعيون وسام أحلى وسام. ومن برهان لأبو مصطفى، من برهان لأبو مصطفى الخال عماد ويستاهل، خال عمر ويستاهل، أبو مصطفى الذيب، صقار الدواعش، تحياتي لعيونكم. الله حي برهان، الله حي صقر، الله حي يونس، تحياتي كل الشباب الغوالي، لعيون اهل المشاهده حمد الغالي، لعيون الحضور، لعيون وسام ولعيون العريس، ونتمنى له حياه زوجيه سعيده يا رب ان شاء الله. تحياتي الفنان يونس الجبور، المايسترو يوسف الحلو، تحياتي الحاضرين جميعا. وما زلت مشتاقا لطيف خيالكم، واني بذلك من الدنيا لقانع. وما زلت مشتاقا لطيف خيالكم، واني بذلك من الدنيا لقانع. خيلكم خيلكم رفيج وياكم خذوني، رفيج وياكم خذوني، خذوني خيلكم خيلكم اشيل الحمل لو جلايت. اشيل الحميل الحميل لو جليت، لو جلت خيلكم خيلكم شهد لو مر لو مر لو مر على عيوني. تحية من عمر العقيد عبد الله الخالي العزيز عقيد عبد الله، لابو مصطفى، لابو مصطفى من برهان، لابو مصطفى، لابو مصطفى الغالي الغالي، تحياتي لاخوي الغالي وسام الصقر والعيون يونس، تحية امير المشهداني، امير المشهداني، صقر المشهداني، يعني صقر ذاكر، الله حي ذاكر، ذاكر ابو عبد الله، تحياتي الذاكر ابو عبد الله لعيون سعدون، تحياتي لاخوي الغالي ذاكر لابو الشهم احمد ابو الشهم، كل الحاضرين. شهد لو مر على عيوني عيوني خيلكم خيلكم بقفوا بيه اقنعت، لو صاحب دي انت لايق انت لايق انت لايق انت لايق بوياي انت لايق يا برهان وعاتبك. برهان الشيخ ابو يغلان، الشيخ ابو يغلان، عمام الحشكات المشاهدة، عقيد عبد الله، الله حي الراشد، العقيد لام، عقيد لام بغيابه، للذيب ابو مصطفى، تحياتي لابو غزل والعيون احلى الشيخ راغب والعيون كل الحاضرين. تحية للعريس والوالد العريس. يابا خفت من النظر ما يدرج السوم، يابا يابا خفت مني من النظر ما يدريج، اي والله يابا خفت من النظر ما يدري السوم، ولا يرجع جديد العمر بالسوم. يا هالمعجل بضعنا الولي، يا ولي يا يما يا هالمعجل بضعنا الولي، بالزوم يا بلش نشوف من عندهم حدا، يا هالمعجل ولا يما يا هالمعجل بضعنا الولي، فويلي ويلي. يابا كبر جرحي، يابا كبر جرحي، وثيابي ما تلمني، واللي يما كبر جرحي وثيابي ما تلمني، واقول للناس علتي وما تلمني. لو انت تدري يا عادل يا احمد يا اخي، لو انت تدري يا عادل ما تلمني، يابا لو انت تدري عادل ما تلمني، فجد مضيع بألف زلمه، اول انبلعات من هين راح، والبيهم فضات البال البال بعدهم. يابا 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 من هين راح. تحيه لكل الحضور، الله حي ابو حسن لكل الحضور، لعيون كل الشباب وكل الموجودين. يابا استراحة ويابا استراحة، يابا يابا هم استراحة، ويا حزينة يما يولي، يا الشيخ راغب يابا هم استراحة، وانا بحزين ظليت بعد امي. ابو غزل يا خييه صقر المشهداني، والله هم استراحة. يلا الشباب عدب الهودلي.